السلام عليكم حبوباتي، جيتكم فيديو جديدة نتمنى تعجبكم. شاركت معكم العرضة اللي درتها للاهل ديالي بعد ما داروا لي هما العرضة. شاركت معكم واش لبست، واش حضرت في السهرة، وشنو هما الاطباق اللي خيرتهم للنهار تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. اول حاجة درتها بعد ما دخلت الكوزينة حبوباتي هي الشوربة، دوزنتها وخليتها طيب. و juste باش نشارك معاكم ال deuxième plat اللي سوفريت باش لقيت l'idée تاع هاد ال deuxième plat، حتى عيطت الاخ ديالي وكان طلبوا مني. نتمنى ان شاء الله يكون عجبو. خيرت اليوم باش ندير roulé ماشي تاع الدجاج، درتو ب la dinde hachée و la viande hachée، وسحقيت تاني les épices، فلفل الكحل، شوية تاع الكركم، شوية تاع القرفه، سحقيت الثوم بزيادة، ثوم مرحيه، الملح والزيت بطبيعة الحال، الزيتون اللي كنت غليته deux fois ولا trois fois باش نحيت له هذيك الملوحيه ديالو، وسحقيت تاني بصله تكون ما كبيرة ما صغيرة مقطعه هكايا صغير. هذه هي. بعد ما درت السمن والزيت يتقلاو لي، حطيت عليهم هذاك البصل ديالي وراني ندبل فيه حتى يدبل لي كيما راكم تشوفوا معايا. بعد ما يدبل لي هذاك البصل كامل ويتقلى لي مليح، لازم يكون تقلى مليح، نحط عليه الزيتون les épices كيما شفتوا معايا. هاي ليك حطيت هذاك الزيتون وبديت نحرك فيه هكايا حتى يشرب كامل هذوك les épices اللي درتهم في هذاك البصل. بعد ما تقلى نمرق ونخليه يطيب. من جهة واحدة اخرى جيت جبت هذيك la dinde hachée ديالي وجبت la viande، حطيت عليهم شوية تاع الثوم. les épices اللي درتهم في la dinde hachée هي épices تاع الدجاج، ودرت تاني شوية تاع الكركم، شوية فلفل الكحل، شوية تاع الكمون، درت تاني épices تاع الفرماج و épices تاع المشاوي. وفي la viande hachée درت تاني توم، كركم، فلفل الكحل، شوية تاع الملح، ما تنساوش الملح حبوباتي بطبيعة الحال. ودرت في la viande hachée درت épices تاع الفرماج، جا بزاف بنين. هنايا عاودت جوزتهم في ال hachoir بعد ما درت هاد la dinde hachée، درت له البيض même la viande hachée، درت له حبيبه تاع البيض تكون شوية صغيرة، خلطتها وقسمتها على زوج، خلطتهم معاها وجبت sachet هكذايا كيما شفتوا معايا، يكون sachet congélation تحلوه على زوج، ولا يكون sachet تاع الخبز يكونوا نقايه. من بعد تحطوا هكذايا تحلوه، زيدوا عليه la viande hachée، ما ديروهاش سوا سوا كيما هو باش ما تخرج لكمش منا ومنا، وتجيبوا الفرماج وكيما شفتوا معايا الطريقة. هنايا برك حبوباتي باش نقول لكم لازم هنايا يكونوا مزيرين في الاطراف، انايا درته قدامكم هكذايا، من بعد نسيت باللي ما يقدرش يدخل لي باش يتفور لي فوق الكسكاس هكذايا. واش درت؟ عاودت قسمته على زوج وعاودت درتو sachet congélation واحد اخرين وغلقتهم مليح في الاطراف، ومن بعد تيك زدت له ثاني ال papier cuisson وزدت له ال papier aluminium. وهاوليك حبوباتي حطيته يفور صافي، على بها قسمته على زوج، كان من المستحيل يدخل في الكسكاس وهو هكاك طويل، قسمته على زوج بهذا الشكل هدايا كيما شفتوه معايا. حطيته يفور 45 دقيقة باش نتاكد باللي طابلي. من بعد زدت دخلته الكوشة باش يطلق لي كامل هذيك la sauce ديالو. وهنايا بعد ما طابو كامل خرجته، جبت مقلة درت فيها الزبدة وحمرته على هذا الشكل هدايا. بعد ما تحمر لي وخدا لي هاد التحميره، شوفوا ال roulé تاعي كيفاش جاني. عاودت دخلته في la sauce اللي كنت طيبتها معاكم باش عاود خدا لي هذيك البنه تاعو وزاد طرالي. وكنت من جهة واحدة اخرى درت الخبز يخمر ودرت العجينة تاع les salés دياولي اللي راح نوجدهم معاكم دوكاتيك هامليك. وكنت درت ثاني الروز تاع شلاضه باش ندير به ال macédoine. هذه هي. جبت من جهة واحدة اخرى باش ندير للسهره القطايف، حكمتهم درتهم السمن ورميت عليهم رشه تاع المزهر. الكاوكاو هذا درت عليه 3 مغارف تاع السكر ودرت عليه تاني رشه خفيفة تاع المزهر، ما نعجنوش نخليه هكا حبات حبات. من بعد ندير طبقه تاع القطايف وطبقه تاع الكاوكاو، طبقه تاع قطايف واحدة اخرى، نحطهم في المقله ونقلبهم على الجهتين بعد ما يتحمر لي الجهة الاولى. من جهة واحدة اخرى juste نواسي الخبز معاكم كيما شفتوه هاوليك راني نوجد فيه باش نقسمو. ودرت زوج طوابل، طابله للرجال وطابله للنساء parce que الكوزينة راهي نقية وكانت جاية تاني ضيفه عزيزه عليا تاني، حبيت الحالة تقعد propre، رجال وحدهم ونساء وحدهم، وراني ندير في التحضيرات تاعها. الشمل الملتئم فالأسرة حصن وملاذ والأسرة من أغلى النعم. إن صلحت أصلحت الدنيا. عاش الإنسان بخير حياة، عامل أبناءك بالحسنى، رفقا ليحب الطفل أباه. ولزوجك فضل وحقوق، لتكن للزوج كما تهواه. كن سندا حبا وصديقا، وكما أوصاك رسول. هي لبنة هذا المجتمع وأساس الخير المجتمع، أمي وأبي أختي وأخي، لا ريب يكون الخير معي. هي لبنة هذا المجتمع وأساس الخير المجتمع، أمي وأبي أختي وأخي، لا ريب يكون الخير معي. وكانت هذه هي الطاولة ديالي حبوباتي، وان شاء الله تكون نالت الاعجاب تاع الضيفه ديالي، وبالخصوص الاهل ديالي ان شاء الله يكونوا عجبهم واش خيرت لهم للنهار اليوم كاطباق. هذه هي كان هذا المرقاز جابو خويا المازوزي، ربي يحفظه ان شاء الله. ان شاء الله ربي يدومها لما ان شاء الله يا ربي. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا الله. و juste باش نشارك معاكم حبوباتي هاد les tartes اللي خيرتهم للسهره، درتهم مع القطايف والبنيون. هاد القطايف حبوباتي شوفوهم مليح parce que مور الفطور طاروا، ما قعدت منهم حتى حبه، كلاوهم كامل بصحتهم. هادو هما حبوباتي. ومن بعد تيك juste باش نشارك معاكم واش راح نلبس في السهرة. هذه هي خيرت هاد la robe هذه اللي كان جابها لي الاخ ديالي، نقول له ربي يخليك ليا ان شاء الله ولا يحرمني منك. ربي يحفظك و merci beaucoup. كان هاد la robe هذه كان شراها لي من قبل رمضان. خيرتها اليوم باش نلبسها في السهرة. وكانت هذه هي طاولة تاع السهرة اللي خيرتها للنهار تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله يكونوا الاهل تاعي عجبتهم القعدة وعجبهم الفطور وعجبتهم كامل هاد اللمة. كيما قلت لكم les tartes داوهم كلاوهم كامل. مزية الاب ديالي كان جاب معاه les tartes، حطيتهم هكا للسهره هذه. هديه كان جابها خويا المازوزي، وانايا هادو هما واش حضرت لهم للسهره تاع النهار اليوم. لحقت la fin تاع la vidéo حبوباتي، ما بقى لي غير نقول لكم الى عجبتكم القناة والمحتوى ديالها ما عليكم غير تبارطاجيوها مع احبابكم باش تكبر العائلة ديالنا ونزيد انا نقدم اكثر واكثر. وباش يلحقك الجديد تاع القناة ما عليك غير t'abonner وتفعلي الجرس. وانت حبوبتي ما تنسينيش ب les j'aime و les commentaires الشابين اللي كيما نتيا. تلاقاو فيديو الجاية، سلام.